هاي ال 150 متر مالتي. اختي غلط، لا تغلطين، لان انا هنا ماخذ 300. مالي شغل 300 400، انا هنا اريد ابني الهول، مو مطبخك يجي على هولي وريحه الزفر والسمك. الحمام ابني قدام حتى الناس تغسل وتدخل للهول. شوفوا اختي، بكيفي انا ابني المطبخ هنا، ابني فوق السطح، بذاك الصوب، انا بكيفي. اقول لك الخريطة ترى مو اي واحد سواها. أه. هذا حميد القصاب، مو اي واحد. الخريطة مالتي مسويها سعد الفيتر. شو يعني فد مشكلة؟ عندها قصاب. الله يساعدهم. اهلا. خير، ايش عندكم؟ ايش فيكم هنا؟ قاعنا نريد نبنيها. يا قاع؟ هاي الواقف عليها. وين السند؟ يا سند، يا سند، يا سند، لا اطفيها العينك. سند يريد سند اخي، هاي قاع الوطن، احنا ابناء الوطن، اي شبر بقاع الوطن ممكن يصير لنا ونقعد احنا فوقها. تفضل تفضل تفضل. الظاهر اخوان ما عرفتوني. من تكون؟ محمد سيفونه؟ محمد سيفوني منو؟ من انت؟ اني موظف البلدية الجديد، والاخوان الشرطة الجديدة. واحنا هم ماخذين القاع جديد. عيني، انا اقدر اخلص لكم الموضوع. فلوس ماكو حبيبي، انسى انسى. اخوان، يعني انتم مصرين؟ احنا لا. مصريين. لا مصرين ولا قطريين، لا مصرين ولا قطريين، لا مصرين ولا قطريين. اخوان مو مصريين، يعني انتم مصرين؟ نعم. ايه. هاي قاع قاعكم. قاعدين عليها. اخوان، طيني المي هاك، قوم للسيارة. يا سيارة. تفضلوا يا لا. هم يدلون. تفاهم وياه شوي بس، تسمح لي خليني اتفاهم لا. وياه. الولد خوش ولد. لكم نحلها، ما قبلتوا، تفضلوا. اسمح لي بس، اسمح لا لي. اله الا. وين ابو طويلة بس؟ خذوهم للسيارة. وين ابو الوليد؟ امشي اخي، امشي. يا هذا كنا شكلنا دم. يلا يلا يلا، ياخذون القاع ويروحون. اخذناهم بالسيارة. خذوهم وروحوه. وانت؟ انا عندي شغل هنايا. شنو شغلك؟ بابا، لك بابا، هاي القاع اريد احفر الاساس بيها، اريد ابني بيتي، اريد ابني بيتي، اريد ابني بيتي.